يابا رجعنا، مساء الخير حيادر. على السلامة. الله يسلمك يابا. وصلت البضاعة، قاعد نفتح بيهن. وهذا حمودي وهذا حسوني، ماركات full. تعال، وصلنا بغداد بخير وسلامة. طقنا الجوع يا حيادر. والله قاطع بي، اشتاق. مشتاق لك والله. للاسف تعوفني. حيدر كان المفروض جاء تركيا مع بس الأسف. شوية مشاوير لا عنده. اعوفك. وين؟ هسه سافر. وين؟ شلون قلبك اصبر لي. يطيق؟ اصبر لي. ما تقدر بلايا. اصبر لي. هاي اول ما جينا عزيمة 75,000. ها شنو؟ هي العب. أنا شنو؟ دفعت. دفعت. والله انا دفعت. ترى طلعت دولار، ما عندي عراقي. شنو دولار؟ طلعت لك دولار. منو طيب. دفع؟ اي انت بس طيتك شو طيتني؟ طيتك وين دولار. طيتني؟ ماكو هيك موضوع. حيادر والله انا مشتاق عازم لك. على الديمية، على زند. زند، ما ادري شو مسوي بروحه وشو مات صدق كذي. انت عمي والله زين. عمي شنو؟ القريب يتفضل والبعيد يباوع، قريبين بالمنصور، تعالوا نورونا. شنو هاي المنبار؟ شنو هاي الحركات؟ ال soup اموت على هيك اني. الله الله. كل متابعين تحياتي لهم انا، بس انت ماكو فد واحد نقص نقص. تعرف شنو نقص؟ لو حطك ببير زمزم هم ما تنظف، يا خايس يا وسخ. والله ما ادري شنو رايك بالبضاعه؟ والله. رجعنا للضيم، يوميا زين، بعدنا زين يوميا. اخذت ليزر، مكيف، مو مكيف، ماكو دعيتي بسرعة تطلع يوميا زين. إيه. حجي سرمد. يجي. حجي سرمد الغالي، تعال. حجي حمودي، هو ما تقول لي الازرق على بس مو حلو. ليش لابسته؟ انا ما لابس، هاي الوزراء مالتكم يابا. ترتيبات بعد. تعال، ايش فيك تستحي من الكاميرا؟ لا استعجل، ترى كم من قلت لي مستعجل. يلا okay. يلا okay. يلا bye bye. شلون؟ حيدر. حيدر شلون جاب؟ هذا الحب. والله شلون؟ عايفه شوي. مو؟ إيه. هديه. إيه والله. تركي. ما تشتري. يابا محل عبود وبس ما بدا يخلص، ما ظل شيء. خالين صورتهم صدق كذي. والله عمي حلوين، ما ظل شيء قريبا. هذا جعفوري، حلوة جعفوري ها. مساء الخير. جسمي ضعفان صح، بس وين نروح؟ الحب الأول والأخير. تعالوا، هذا شنو؟ ويني عسل، ويني منشط عام ومسمن وفاتح للشهية. هسه وصيت العلبة ووصلتني ونرجع له. عسل ويني المشهي وفاتح شهية، يستخدم للكل، يعني أنا دا استخدمه بالبيت توتي. تكفون هاي الروح وداعت أم. سامعين بالبارد وبراحته، وواحد مكمل التركيبة وقاعد منتظر حمودي، مكملتين وقاعدة منتظرتي. راح يجي خالة واختي وبنين، يمكن صار ساعة ونص بس الطريق، واني كملت كل شي ومقابلة حتى المواعين وحضرتها ومقابلتين وقاعدة. هسه شو اسوي له؟